عارف افكر فيكي، مش عارف احس بحاجة غير اني مش ليكي. كل ما ترجع اقولك مش قادر افيل، قلبي اتعلم وبقى ستانلس ستيل. كل ما اكلم واحدة فجأة بتطير، كل مرة بتوجع وبتأنف في الضمير. كل مرة بتوجع وبتأنف في الضمير. مش عايزة تسيبي ليه؟ انت عايزة ايه؟ انت عايزة ايه تاني؟ انت عايزة ايه تاني؟ مش عايز منك حاجة تاني، اسيبك وامشي تاني. يوم بكرة مشاعر بقت بتتوجع من ضغطة، كل اللي عايزه واحدة مش اكتر. ليه افضل في دماغي دايما افكر؟ الموضوع سهل مش محتاج اتوتر. دايما بحس المكان ده مش مكاني، للاسف الزمن خلاني مش عايز اكون في المكان ده تاني. كل ما اروح هناك ارجع عاني هناك كتير كتير. المكان ده جحيم جحيم. لسه مالي عايزة ايه تاني؟ اعمل لك ايه تاني؟ مش قادر افكر تاني. ايه تاني؟ مش قادر افكر فيكي تاني، مش عايز احب حد تاني. كل وقت اللي قضيناه اختفى عادي، كل ده راح واتفرمط من دماغي، عشان المكان ده عمره ما كان مكاني، عمره ما كان مكاني. عايزة نتكلم تاني تاني، لا مش عايز ارجع لها تاني، مش عايز ارجع الدوامة دي تاني تاني. كل ما امشي تقولي استناني، تاني وتالت ورابع وخامس مش هنرجع. هنعيد في نفس السيناريو لحد الأبدية.